وبالنسبه للناس اللي كيسولوا على موان واش داروا، موان ما دار والو الاخوان. باقي الموان شويه ثقيل في الطبيعه ديالو، هو ماشي بحال الزبراز دغيا كيبيض. هو دغيا كيبيض فعلا، ولكن الا حط البطن الاولى البطن الثانيه كيعطل فيها. البطن الاولى دغيا كيحطها، الثانيه كيعطل شويه. المهم عندهم العش مجموع وما كاين والو، كاين والو الاخوان كما كتشوفوا. مازال ما عندهم حتى شي حاجه. هذيك الانثى وهذا الذكر.